صباح الخير، كيف الحال؟ كيف أصبحتم؟ صباح الخير عليكم. أنا يلا فقت، يعني شي 12 وشي حاجة. كنفيق قبل من الظهر دايما، راك عارفين في رمضان. يوم الحزن. صبر نبرك ونهضر معكم. اليوم نهار spécial، كنهضروا شويه. باقي ما ناعس، باقي خامر. قلت لكم اليوم اليوم الحسم. اليوم عندي الطبيب ان شاء الله باش نعرف le sexe ديال ال bébé ان شاء الله. يا ربي الله يفرحنا والله يفرح الجميع يا ربي. الطبيب عندي مع 3:15. الوقت دغيا كيطير، خصني دغيا نوض بعدا نصلي ونوجد مجد فطورو باش يفطر ونفيقو باش يتوقد شويه. انا فيقت مجد كيفطر، نقاد هاد الشعكوكه، نشدو الفرونش. شوفوا الشعر نجمعو كتشوفو comme ça نبقاو واخا. الطبيب غير حدايا، ما بعيدش عليا بزاف، نتمشى لي غير على رجليا. Voilà، صافي، هكذا تستمر الايام. يلا مشينا. لقد خرجنا من البيت. شوفوا اليوم الجو مش مس، عرفتي الجو جميل جدا. شوفوا شوفوا الطبيعة الخلابة اللي حدايا. Bon، انا غادا على رجليا، الطبيب غير قريب لي، ما بعيدش بزاف. عرفتي واحد شدني واحد le stress. عرفتي غنقول لكم، normalement انا كنت باغا اليوم نعرف le sexe ديال ال bébé، ماشي نعرفو، نقول الطبيب يدير لي شي ورقة ولا شي حاجة ونعطيها لصاحبتي دير لي surprise نهار السبت ان شاء الله نتلاقى معاها باش دير لي surprise، ولكن الصبر ما كاينش، ما قدرتش نصبر حتى ل samedi. قلت نعرف اليوم وحتى شي لعيبات اخرين تما ما خلاونيش نصبر حتى ل samedi. Bon، ماشي مشكل. و déjà صاحبتي كتكون بعيدة عليا وفكرت باش ندي ليها الورقة، c'est compliqué، خاصني نصورها ليها، وباش نصورها ليها راه غنقدر نشوفها. المهم شي حاجة هكا مخربقه. المهم قلت عرفتي شنو ندير، نعرف اليوم وصافي، اللي ليها ليها ان شاء الله. تخيلوا معايا الطبيب يقول لي لا لا ما بينش le sexe ديال ال bébé، سيري حتى l'échographie الجاية. وحق الله تنصدع. Bon، انا قربت، ما بقاش لي بزاف. انا وصلت، كنتسنى النوبة ديالي، كنتسنى النوبة ديالي. ال cabine شدني الخلعة. عرفتي واحد الشمس تبارك الله برا، شفتوها في الفيديو اللي قبل. عرفتي ال vitamine D ساده. والله يسمعنا خبر الخير. نتوما شنو كتوقعوا، بنيه ولا وليد؟ مجد تا كيتسنى. Parfait, tout va bien. لقد رجعت إلى البيت، رجعت للدار. عرفتي شنو كتوقعوا نتوما؟ ما عرفتش غنقول، عندي بنت ولا ولد. ندير لكم suspense. ولقد طلع ابن، طلع ولد. كنت مصدومة شويه، و ماشي مصدومه، mais كيجيك واحد ال choc شويه، كيفاش كتكون انت باغي واحد الحاجه. ما كرهت انا بنيه، ولكن قلت مع بيني وبين راسي لا جاب الله وليد مرحبا بي. mais كنت انا l'envie ديالي بنيه حقيقه، انا كنت باغا بنيه، ولكن ربي جاب وليد، مرحبا بيه. هادو هما الاقدار، ربي اللي بغالك، يعني ما نضربوش مع حكمه الله. ربي بغى ليا وليد، مرحبا به، مرحبا بك والف مرحبا ولدي الثاني. والله يجيبو على خير، هادشي اللي كنتمنى. الصحيحة ديالو ان شاء الله تكون مزيانه والصورة كامله، هادو هو المهم. اما كيف بنيه كيف وليد، مرحبا بهم. ربي اللي كيعطيك، ما انت ما عليك والو، ربي اللي كيرزقك، والحمد لله على كل حال. ما قدرتش نصور لكم الزنقه، كنت كنهضر مع ماما في التليفون، خبرتها وهضرت مع عدوزتي وهضرت مع la famille كلهم، قلت لهم شنو كاين. وديت مجد لعب في ال parc شويه، وكنت كان en même temps كنهضر ومجد ديتو يلعب. مشيت لواحد ال supermarché، خديت شي لعيبات للدار وصافي. ويلا دخلت دابا، راه بقات الفطور وقيله شي ساعة ونص ولا مع ساعتين، خاصني نوض ن accélérer باش نوجد وقيله بيتزا وبريوات وشي الاخر عندي في الدار، ما غير نسخن ونحط حريره، عندي كلشي عندي. Bon، هذا هو الاخبار، هذا هو الخبر السار، انه ابن يا ساده، خو مجد ان شاء الله. انا حاسه غيخرج فوتوكوبي ديال مجد. علاش؟ حقاش كنت كنتوحم على مجد. مجد كنت كنشوف فيه غير هو، نبقى نبوس فيه ونعنق فيه ونبقى نتامل فيه، في ديك الملامح ديالو. ايوا نتمنى ودي شوية مني، علاش لا؟ Bon، عيبات قبل ما يفوت عليا الحال ونصدق لا تيتي لا حب الملوك. زوينة هادي، تيتي ولا حب الملوك. هانتوما ضربوا لي على الحداقه، بيتزا. المهم اول مرة كنصايب بيتزا بحال هكا، ما عرفناش كي غتجي. المهم المشاركه. صافي، مجد عطا التعليق ديالو. شو بغيت ن partager معكم شنو وصلني من la boîte rose. Normalement هادو فاش كتكوني حامله كتقيدي معاهم. فاش كنت مع حامله بمجد تقيدت معاهم، كيصيفطوا لك des cadeaux. Ouais، صيفطتي لي غير les livres. Normalement parfois كيصيفطوا لك هذا gel doux lavant، هذا ديال الصغار، body wash ديال اللحم، وهادو حفاضات للنساء. كيصيفطوا لك بحال des échantillons. Voilà، هما جو هادي وهادي. Attends ماما، صيفطوا لي هادي. C'est quoi ça؟ هادشي فيه داكشي ديال la grossesse. تيصيفطوا لك des codes promo، زعما الا بغيتي تشري من هاد les magasins عندك فيهم هاد، par exemple هاد ال magasin عندي فيها moins 15%. Non، تيبيعوا الحويجات je pense ديال العيالات الحاملات. خلانيش نهضر كاع. كيبيعوا الحويجات ديال العيالات الحاملات. Comme ça باش نقول لكم جبت لي الخان ديال فاش كنت حامله بمجد، كان صيفطوا ليا couches، les couches هكا، d'échantillons des couches. هنا مصيفط ليا ديال هذا ريفادوس، هادو ديال les bébés. تا هما كيصيفطوا لك فيهم. Non، هذا ما صيفطوا ليا فيه لا. حتى هو عندي moins 15%. فهمت. ها عندي le code promo هنا. وهادي هنا، هادي بروني شركات وهادو كيديروا داكشي ديال الا بغيتي تصايبي les photos ديال في الحماله ولا في باش تولدي. هذا تا هو produit ديال الحوايج ديال الدراري الصغار، تا هما مصيفط ليا وقيلا deux codes promo. قال لك كيعقم 99.9، يعني .90. Bon، وتصبني الحوايج غير ب20 درجة. Taille 1 3. هادو صيفطين ليا la couche de 0,16 euros. فين هو le code promo؟ Offre avec le code. Ah oui، عطاوني، هانت صيفطوا لك 30 اورو بهاد. تدخلي تبغي تشري، كديري هاد le code وكيعطيوك 30 اورو فابور، تشري بها اللي بغيتي. Liste de naissance، oui، انا شنو تحتاجي واللعيبات كيعاونوك في هادشي. Bon، هادو ديال هذاك الماء ديال الدراري الصغار اللي تخلطي به biberon هكا. انا عندي ان شاء الله حتى في هاد الحماله نتمنى يكون عندي الحليب باش comme ça ما نحتاجش الحليب ديال الزنقه. هادي ديال كيبيعوا les poussettes وداكشي، les accessoires ديال الدراري الصغار. Merci, merci, la boîte à rose, merci, merci. كنتفرجوا في الديربي، ان شاء الله مربوحشو. Drapeau ديال الوداد، ديال الرجاء، الحرب، اشرف ودادي وانا رجوية، وكاع المدن la cité. طويلة أمامية بالراس، محاولة إبعاد الكرة، يظهر مسيرة الشامية شباب. تدخلات موفقة إلى حدود الواحدة. اي ضربة جزاء ديالنا. حارس مرمى فريق الوداد، حوار بين يسرى بوسوق وبين يوسف من خلال يا ربي، يا ربي ما ضيعش. ناري لا ضيعها، مكلخ. تدخل أمين فرحان. ما هادي كور. Stress. يلا خويا، يلا يلا خويا، يلا. أمر طبيعي على مستوى عملية الشريف والسفير. ان شاء الله، ان شاء الله، يا رب، ان شاء الله، ان شاء الله. يتعلق الأمر في عملية. أوه.